السلام عليكم. ان شاء الله غنبداو ثاني نكملوا لا رياكسيون شيميك. بالنسبه للرياكسيون شيميك غنشوفوا دو رياكسيون. كاين اولا غنبدا بلي رياكسيون اوكسيدو ريدكسيون. غنبدا بلي رياكسيون اوكسيدو ريدكسيون. واخا فاش كنهضر على من لا رياكسيون اوكسيدو ريدكسيون غنشوف شنو هو اوكسيدون وشنو هو ريدكتور. نعرف شكون هو اوكسيدون وشكون هو ان ريدكتور. يلا شنو معايا نشوفوا لا ديفينيسيون بالنسبه للاكسيدون. شنو هو الاكسيدون؟ بالنسبه لي الاكسيدون واحد المزلوط ما عندوش، يعني فاش كنقول اوكسيدون هو توت اسبيس شيميك، هو توت اسبيس شيميك كابابل de capter un ou plusieurs électrons. Un ou plusieurs électrons. Bien toute espèce chimique capable de capter un ou plusieurs électrons. بالمعنى هو مزلوط، يعني ما سمينا اوكسيدون حتى دازت عليه واحد لوبيراسيون سابيل لوكسيداسيون وسمينا اوكسيدون. هذيك لوكسيداسيون هي واحد لوبيراسيون qui permet de perdre des électrons. Alors هذا ما سمينا اوكسيدون حتى يعني ما سمينا مزلوط حتى داز عليه واحد العمليه واحد لوبيراسيون سميتها الزلط، يعني مشات له دي الكترون. الوغ دابا خصو عليه يعطيه، ما يمكنليش انا ندير عليه دابا نورمالمون اوكسيدون هو توت اسبيس شيميك. سمحوا لي توت اسبيس شيميك capable de capter un ou plusieurs électrons. D'abord هضرت على الاكسيدون، هذا واحد هضرت على الاكسيدون. دو غنهضر على ريدكتور. سي كوا ان ريدكتور؟ ان ريدكتور هو توت اسبيس شيميك capable de céder un ou plusieurs électrons. Après, إذا هنا هضرنا على ريدكتور. إذا بالنسبة للأكسيدون هو قلنا توت اسبيس شيميك كابابل ديال de capter un ou plusieurs électrons. الريدكتور العكس ديالو هو مدبر، خصو ندير عليه واحد العمليه. نورمالمون دابا الاكسيدون واش كتوقع عليه واحد لوبيراسيون ديال الاكسيداسيون ولا لا ريدكسيون؟ كاين اللي يقول لك خصني ندير الاكسيداسيون على الاكسيدون، لا خطا. صافي حنا خصنا واحد الحاجه مهمه، بان الاكسيدون خصنا ندير عليه لا ريدكسيون. الريدكسيون هي واحد لوبيراسيون كتعطيك دي زيليكترون صافي، اما الاكسيداسيون واحد لوبيراسيون كتحيد لك لي زيليكترون. ما سمينا اوكسيدون حتى كانت عندها عليه واحد لوبيراسيون سابيل لوكسيداسيون. الريدكتور ما سمينا ريدكتور حتى دازت عليه واحد لوبيراسيون اللي سابيل ريدكتور. الا كان ديجا دازت عليه واحد لوبيراسيون سميتها لا ريدكسيون غندير ريدكسيون حتى اخر لا. دونك فاش كنهضر على الاكسيدون هو توت اسبيس شيميك كابابل دو كابتي ان او بليزيور الكترون. بالمعنى خصني ندير هنا ندير لك واحد يعني واحد لوبيراسيون سابيل لا ريدكسيون. دونك هنايا كنشوفوا مثلا ديما واحد الكوبل اوكسيدو ريدكسيون. فاش كنهضر على لو كوبل اوكسيدو ريدكسيون نكتبوه هنايا كوبل اوكسيدو ريدكسيون ريدكتور صافي اوكسيدون ريدكتور. اوكسيدو ريدكتور يعني كيكون عندنا اوكس وعندنا هنا ريد صافي. ديما كيكون عندنا اوكس هنا ريد. الا هضرت لك باغ اكزومبل مثلا عندي هنايا اش جي بلس عندنا اش جي، هذا اوكسيدون هذا ريدكتور. سي ال 2 سي ال موان، هذا اوكسيدون هذا ريدكتور صافي. هذا توت اسبيس شيميك كابابل دو كابتي ان او بليزيور الكترون. هذا توت اسبيس شيميك كابابل دو سيدي ان او بليزيور الكترون. Après, même si هذا toute espèce chimique capable de capter un ou plusieurs électrons, وهذا
toute espèce chimique capable de céder un ou plusieurs électrons. Alors, واحد الحاجة مهمة جدا. après واحد الحاجة مهمة جدا. بالنسبة غنشوفوا لا رياكسيون، كاين لا رياكسيون، كاين أولا نهضر على لا رياكسيون كتسمى لا رياكسيون ديال أو كتسمى l'équation de réaction. Après, je sais que l'équation de réaction d'oxydation, de réduction, la réduction de mécontrôle d'un oxydant. Après, de réduction d'un oxydant. Bien, parce que dans l'équation de réaction de réduction d'un oxydant, quelque se balade la formule. Qui est qu'on a un ox. Qui connaît un ox. Qui connaît un ox. Après, عندنا اوكس كيعطينا اش؟ كيعطينا غيد. مزيان، هنا اوكس كيعطينا اش؟ هاد الاوكس هذا يعني توت اسبيس شيميك كابابل دو كاب. اذا كنزيدو واحد ان ديال الالكترون، شنو درت هنا؟ ان سوفليج. شنو سميت؟ ايكواسيون دو رياكسيون دو ريدكسيون دان اوكسيدون. Après, l'équation de réaction de réduction d'un oxydant. Après, il a donné un seul flèche. Il donne ox plus un électron qui a été net. Il a accepté que l'équation de réaction d'oxydation d'un réducteur. Après, alors, qui va jouer avec ce bord? Qui connaît un red? Ce qui connaît un red. Ce qui a un red, qui a un ox plus h. Un des électrons. بحال غير كنقلب هاد l'équation هادي صافي. تا انا درت ان سوفليش، بمعنى كنقول هنا oxydation d'un réducteur qui a un red. Réduction d'un oxydant qui atteint H. Oxydation d'un réducteur qui atteint oxydant. Ça fait une fois, mais هذه درت على من؟ درت على واحد الحاجة مهمة. شنو هي شوفها؟ هي هنا شفت l'équation de réaction de réduction d'un oxydant وهنايا l'oxydation d'un réducteur. Alors هنا درت كتشوفوا درت ان سوفليش، إذا هنا ما درتش هنا دو فليش. تبقى مفهومة. فاش كنقول لك أنا سيدي عطيني لو دومي إيكواسيون. Après, je vais dire que c'est une demi-équation. Allez, voilà. Demi-équation de réaction oxydoréduction. Donc, oxydoréduction. Qu'est-ce qu'on a là de la formule? كتكون عندنا فورمات اما سوا نبدا بهذا ولا اللي بغيت. كيكون عندنا اوكس. شنو كيكون عندنا اوكس؟ تابخين كيعطيني شوفوا معايا هنا درت هنا دو فليش، واحد غادي هكا واحد غادي هكا. شنو كيعطينا؟ كيعطينا هاد بلوس ان ديال الكترون. فاش كنقول لك دومي ايكواسيون بالمعنى غتعطيني دو فليش، هذه كتسمى دومي ايكواسيون. هذه كتسمى ايكواسيون دو رياكسيون ديال ريدكسيون دان اوكسيدون، وهذه ايكواسيون دو رياكسيون ديال الاوكسيداسيون دان ريدكتور. اما هذه كتسمى دومي ايكواسيون ياش اوكسيدو ريدكسيون. شنو درت فيها؟ دو فليش. الا مشيت من هنا لهنا بالمعنى كتكون عندي ياش، الا مشيت من هنا لهنا، الا مشيت من اوك هنايا هاد الفلاش هذا شنو غادي؟ كتكون عندي لا ريدكسيون، ومن هنا لهنا كتكون عندي اوكسيداسيون. صافي. دونك هنا باش نكونوا نفرقوا فوقاش كندير ان سو فلاش فوقاش كندير دو فلاش. فاش كيقول لك عطيني ليكواسيون دو رياكسيون ديال دوكسيداسيون ولا سوا ديال ريدكسيون كندير ان سو فلاش. فاش كيقول لك عطيني دومي ايكواسيون دو رياكسيون كدير دو فلاش. صافي. وغنهضر بالتالي على غنهضر على واحد الحاجه سميتها يعني
بالنسبه فاش نهضر على ليكواسيون بيلون، هذيك ليكواسيون بيلون هي اللي كتعطيني، هي اللي كنهضروا عليها كيفاش كان ايكيليبري بالنسبه لي زيليكترون. واخا دابا غنهضروا بتي رابيل بالنسبه لي دومي ايكواسيون اللي غنشوف. غنهضروا على لي دومي ايكواسيون كيفاش كنخدموهم وكيفاش كان ايكيليبري واحد لي دومي ايكواسيون ولا سوا ايكواسيون بينهم. يلا سير معايا. نشوف هنا لي دومي ايكواسيون. نشوف هنا لو دومي ايكواسيون. عطيتك مثلا هنا عندي اش جي بلس اش جي، هذا واحد. عندنا مثلا سي او دو بلس سي او، هذا جوج. عندنا ا ال 3 بلس ا ال، هذا ثلاثة. زيد هنا غنزيد وحده اخرى ا ال 3 بلس ا ال. عندنا سي ال، عندنا سي ال 2 سي ال موان، هذا 4. عندنا اي 2 اي موان، هذا 5. عندنا اس 2 او 2 موان مع اس او بلس 2 موان، هذا 5. عندنا هنايا مثلا غنعطيك بالنسبه، غنعطيك هنايا اس، عندنا اس 2 او 6 2 موان، عندنا اس او 3 2 موان، باقيين هذا 5. عندنا هنايا او 2، باقيين او 2 مع اش 2 2، او 2 مع اش 2 2، و اش 2 2 مع اش 2. نجي هنايا نعطيك واحد الحاجه وحده اخرى. كاين هنا ام ان، بالنسبه لهنا كاين هنايا ام ان او 4 موان، ام ان او 4 موان. كاين هنايا ام ان 2 بلس، وكاين هنا سي ار 2 او 7 2 موان. كاين هنا سي ار مع سي ار 3 بلس. اذا بالنسبه لهاد الجوج هذا، يلا نصوبوا لي دومي ايكواسيون بالنسبه لهاد لي كوبل اللي عندنا. شوفوا معايا، فاش كنقول لك دومي ايكواسيون هي سوا كنبدا بهذا سوا كنبدا بهذا. باقي كنقول هنا عندنا دومي ايكواسيون، سوا كنبدا بالاول سوا كنبدا بالثاني، سوا كنبدا بلوكسيدون سوا كنبدا بالريدكتور، يعني وحده من هاد الجوج. باقي فاش كنهضر على مان على سوا كنبدا بهذا ولا سوا كنبدا بهذا. الوغ عندنا واحد الحاله سميتها ا جي بلس. ا جي بلس انا بديت ا جي بلس، شنو عطاني؟ عطانا ا جي. في لي زيكواسيون هنا عندي دومي ايكواسيون، درت هنا دو فليش. فاش كيقول لي دومي ايكواسيون قال لي دو فليش، ما فرضش عليا سوا واش اوكسيداسيون دو ريدكتور ولا ريدكسيون دو اوكسيدون، ما قال لي دومي ايكواسيون، يعني سوا غتبدا بالاوكسيدون سوا ريدكتور. المهم انت على حسب شكون هو لو رياكتيف، تقدر يكون ا جي بلس هو لو رياكتيف و ا جي هو الريدكتور. واخا شنو معايا مازال حنا عندنا دو فليش. شحال عندنا ديال ا جي هنا؟ واحد. وشحال عندنا ديال ا جي هنا؟ واحد. عفاكم ردوا بالكم بان كتغلطوا لي مثلا اكس هنا مثلا ان بلس ولا ان موان، وهنا عندي ام. ام هو النومبر ديال لي زاتوم، اما ان هو النومبر ديال لي شارج. غير مثلا كنقول لك انا عندي مثلا هنايا عندي ا ال 3 بلس، كتبت هنا 2. شحال عندي لو نومبر ديال لي شارج؟ عندي 3، ما عنديش مشكل. ولكن شحال عندي لي زاتوم ديال ا ال؟ عندنا 2. الا كتبت لك هنا عندي 4، عندي هنا 2 4 في 2 8، اذا عندنا 4 8 ديال اي. وشحال عندي ديال لي شارج؟ عندي هذا كيدخل بالنسبه لهذا وكيدخل بالنسبه لهذا. هذا فاكتور ستوكيومتريك اللي كنسميوه كيدخل لنا في لي، يعني يمكن نضربوه في لي شارج، يمكن نضربوه في يعني هذا النومبر هذا ديال لي زاتوم. اما هذا فقط ما كيتعلقناش بهذا، هذا ديال لي زاتوم وهذا ديال لي شارج صافي. اما الفاكتور هذا يمكن لك تضربوه في كلا الحالتين. سيروا معايا، هنا كنهضر على واحد الحاجه مهمه. شحال عندي ديال ا جي؟ نورمالمون ما كاتبش هنا ا جي عندي 1، هنا عندي ا 1. اذا راه قد
اذا انا مقدي ما عنديش المشكل. حنا غنشوف لي شارج عندي هنا بلوس، عندي هنا واحد، اذا بلوس مضروب في واحد هي بلوس 1 وهذه زيرو. ديما فكر بان عندي هنا بلوس 1 عندي زيرو، شكون اللي كبير؟ بلوس 1 وهذا زيرو، الصغير ديما كيجي لنا عند الكبير. اذا الوغ بلوس 1 موان زيرو كيساوي لنا بلوس 1، الصغير هو مشى لنا عند الكبير، اذا هنا غنزيد ان الكترون، اذا غنزيد واحد الالكترون واحد. الوغ هذه كتسمى دومي ايكواسيون بالنسبه للاولى. ندوز للثانيه، كذلك غنبدا بالسي او 2 بلس. سي او 2 بلس شنو كتعطينا؟ السي او 2 بلس كتعطينا السي او. صافي السي او 2 بلس شنو كتعطينا؟ كتعطينا السي او. الوغ شحال عندي ديال هنايا؟ عندي واحد وهنا عندي واحد، ولا لا؟ دونك هنا هما مقادين متوازنين، ما عنديش الاشكال. دونك الوغ هنايا كنحيد هنا، المهم عندنا هنايا بلوس 2، هنا بلوس 2 فوق واحد هي بلوس 2، وعندي هنايا زيرو، شكون اللي كبير؟ عندي بلوس 2، بلوس 2 موان زيرو هي بلوس 2. الوغ كنستنتج واحد الحاجه هي بلوس سياج 2 الكترون. قلنا ديما الكبير كيعندنا الصغير، نورمالمون ديما اصلا لوكسيدون ديما كيكون حداه لي زيليكترون. فين ما تلقى شي اوكسيدون كتلقى حداه لي زيليكترون، باش تعرف شكون هو لوكسيدون فين هو ديما غتلقى حداه لي زيليكترون. دونك ما عندكش المشكل، فين ما كاين الاكسيدون كاين حدا الالكترون. صافي الموضوع ديما كيقلب على الفلوس. سيروا معايا. الوغ نبدا مثلا ب ال 3 بلس، عاوتاني نبدا ب ال 3 بلس، نبدا ب ال 3 بلس مثلا، نبدا ب ال 3 بلس. ال 3 بلس كيعطينا مثلا كيعطينا مزيان. شحال عندنا ديال ال؟ ميم سي واحد هنايا عندي واحد هنايا، وعندي هنايا بلس 3 صافي، عندي هنا بلس 3 وعندي هنايا زيرو. الوغ بلس 3 ناقص زيرو كندنا 3 ديال لي زيليكترون، اذا هنا باينه هادشي الخدمه باينه. غنمشي بالنسبه لهاد دومي ايكواسيون الرابعه. دومي ايكواسيون 4 شنو كتكون عندي؟ عندنا سي ال 2، عندنا سي ال 2 عندنا السي ال 2. شنو كيعطينا السي ال 2؟ كيعطينا السي ال، كيعطينا السي ال واخا. شوفوا شحال عندنا ديال الكلور هنايا، عندنا جوج ديال الكلور. شحال عندنا هنا ديال السي ال؟ عندنا واحد. اذا هنا كنضرب في جوج باش كيكون عندنا عندنا الكلور عندنا جوج، هنا كنضرب هنا بجوج واخا. الوغ هنا كندير شحال عندي هنايا؟ عندي زيرو، لا شارج عندي هنا زيرو، هنا جوج في ناقص واحد هي موان 2. شكون اللي كبير؟ واش زيرو ولا موان 2؟ كبير هو الزيرو. الوغ غنجيب هنايا هاد الصغيره كتجي عند الكبيره، شنو تولي لنا؟ بلوس 2. الا كان عندها هنايا موان كتولي لنا بلوس، عندي بلوس كتولي عندها موان. الوغ كتعطيني هنايا بلوس 2، اذا هنا كنزيد ديال 2 زيليكترون. شنو كنزيد هنايا؟ 2 زيليكترون. عندنا الكلور جوج، عندنا خصني نضرب في جوج باش يوليو قد، وبالنسبه للشخص نزيد هنا جوج ديال لي زيليكترون. صافي. علاش؟ نورمالمون هادي راها زايدين عندها 2 زيليكترون، اذا هنا خص يكون عندنا زايدين 2 زيليكترون باش يكونوا قد. بحال هادي مثلا عندنا هنايا وحده ناقصه، اذا هنا عندنا زيرو، اذا خصني نزيد وحده باش يكون عندي لا شارج هنا زيرو، هنا عندي لا شارج زيرو. هنا كذلك حنا عندنا جوج ناقصين، جوج ديال لي زيليكترون ناقصين، اذا هنايا كان عندنا زيرو، اذا خصني جوج ديال لي زيليكترون باش يكون عندنا نوتر. صافي وكنمشيو على هاد القضيه دي. يلا سيروا معايا. عندنا اي 2 ميم سي، عندنا اي 2 كيعطينا اي 1. شنو عندنا؟ اي 2 كيعطينا اي 1. اذا اي 2 ديما دابا حنا حاليا كنبدا بالبلوكسيدون ماشي مشكل. عندنا اي 2 عندنا كيعطينا اي 1. كتلقى بان شحال عندي ديال اليود؟ عندي 2 ها هما جوج، وهنا عندي اليود شحال عندي؟ هنا واحد، وهنا عندي جوج. الوغ باش ايكيليب غير كنضرب هنا في هذا، ضربت هنا في هذا ولا قد هنايا كنزيد ياش بلوس ديال جوج الكترون. علاش؟ لان حنا عندنا موان 2 هنايا عندنا زيرو، اذا هنا كنزيد هنا بلوس 2 لان زيرو هنا ديجا زيرو كبر موان 2، هيا بلوس 2 كيعطينا بلوس 2 الكترون وكنكمل. صافي وكنكمل. سير اسيدي. عندنا اس 2 او 2 موان كيعطينا اس او 4 2 موان. الوغ كنيكيليبري باش كنيكيليبري دو شاك اتوم واحد اخر. دونك هنايا شحال عندنا ديال الاس؟ عندنا جوج، وهنايا عندي واحد. باش انكي ايكيليبري كنضرب في 2. غندوز لوكسيجين شحال عندي هنا 8، جوج في 4 راه 8، هاد الجوج هادي داخل عليهم بجوجهم، جوج في 4 راه هي 8. فاش كنقول مثلا عندي
عندي AL2SO4 هنايا 3 عندي مثلا 4 راه 4 فوا 2 عندي هنا 8 ديال AL زائد عندي 3 هنا عندي مثلا هي 12 ديال من ديال SO4 متفقين 12 ديال من ديال SO4 عندنا هاد الفاكتور هذا كيدخل على الموليكول كامله ماشي بحال هاد 2 هذا فقط كنهضر على AL و 3 كنهضر على SO4 الوغ فاش كيكون عندنا الفاكتور كيكون داخل بالنسبه لAL و SO4 يعني داخل عليهم جوجهم باش ما نكونوش غالطين حنا عندنا S2O2 موان عندنا هنا جوج SO4 2 بالنسبه دابا سالينا لي زاتوم عندي جوج وعندي هنايا 8 د الاكسجين جوج في 4 8 د الاكسجين اذا ايكيليبري دابا بقاتنا ايكيليبراسيون ديال لي شارج شحال عندي هنا شرفه عندي هنا موان 2 ها هي موان 2 شحال عندي هنايا موان 2 فوا موان 2 هي موان 4 شكون اللي كبيره واش موان 2 ولا موان 4 بيان سور موان 2 اذا هنايا هاد موان 4 كتجي لهنايا كتولي لنا بلس 4 لان الصغيره كتمشي عند الكبيره كتولي لنا هي بلس 2 اذا هنا غنزيد جوج ديال لي زيليكترون وكنكمل اذا هذا بالنسبه لا دومي ايكواسيون هذه الثالثه صافي هذه كتسمى لا دومي ايكواسيون بالنسبه ل S2O2 موان SO4 2 موان غنشوف S2O6 2 موان غنشوف بالنسبه S2O6 2 موان واخا S2O6 2 موان شنو كيكون هنا S2O6 2 موان الوغ شحال عندي ديال اس عندي هنا جوج عندي هنا واحد صافي شحال عندي د الاكسجين هنا 6 عندي هنا 3 دونك اس عندنا هنا جوج اذا يمكن لي نضرب هنا بجوج لان عندنا غير واحد باش ايكيليبري انا ايكيليبريت بالنسبه لاس عندنا هنايا بالنسبه للاكسجين 6 ها هما جوج هنا 6 الوغ هنايا كذلك عندي هنا موان 2 كذلك عندي هنا موان 4 2 في موان 2 هي موان 4 دونك هذا قلنا الصغير كيمشي لنا عند الكبير كتولي لنا هي بلس 2 دونك هنا جوج ديال لي زيليكترون صافي مفهوم غندوزو دابا هادو التوالا وعطيوني دماغكم شي شويه فاش كنقول عندي واحد الحاجه سميتها الاكسجين شنو عندي هنا عندي مثلا الاكسجين كيعطيني مثلا H2O2 عندي الاكسجين O2 كيعطينا شنو كيعطينا H2O2 مزيان فاش كنشوف انا عندي شحال من عندي ديال الاكسجين عندي جوج صافي شحال عندي ديال الاكسجين عندي جوج وشحال عندي ديال الاكسجين هنا جوج مزيان ها هو قد الاكسجين ما عنديش اشكال كنلاحظ بان عندي هنايا جوج ديال لي هيدروجين وعندي هنايا حتى وحده اذا هنا باش كنيكيليبري الاكسجين باش نكونوا فاهمين كنيكيليبري الاكسجين لاطوم ديال الاكسجين كنيكيليبريها سوا بجوج ديال الحوايج صافي سوا بجوج ديال الحوايج سوا باش ب H2O انا نكتبها هنايا عفاكم الاكسجين هنايا كنيكيليبريها بجوج ديال الحوايج الاكسجين كنيكيليبريها بجوج ديال الحوايج سوا ب H2O سوا ب HO- انا عاود الاكسجين كنيكيليبريها باش بجوج ديال الحوايج يا سوا ب H2O سوا ب HO- غتسولني فوقاش H2O فوقاش HO- الا كان عندي واحد الميليو اسيد الا كان عندي لو ميليو اسيد كنيكيليبري باش ب H2O صافي الا كان عندي واحد لو ميليو باس كنيكيليبري باش ب HO- نعاود الا كان عندنا ياش لو ميليو اسيد كنيكيليبري ب H2O الا كان عندنا واحد لو ميليو باس كنيكيليبري ب HO- مزيان غنهضر على الهيدروجين باش كنيكيليبريه باش ب H+ اللي هو H3O+ فاش كيكون عندنا H+ AQ راه هو H3O+ صافي كيعطينا H3O+ لان AQ كيكون يعني كيكونتيان بزاف ديال لي H2O H+ مع واحد H2O كيعطينا H3O+ صافي حنا اصلا غالبا ملي كنخدموا البي اش كنخدموا ب H3O+ واخا سيدي ماشي هي اصلا ديال H+ ولكن حنا كنعتبروها ديال H3O+. المهم ما عليناش دونك هنا فاش كنشوف H+ راه كنقصد بها ميم سي يمكن نقول حتى هي H3O+. هنا فوقاش كان هي فاش كيكون عندنا لو ميليو اسيد وفوقاش كنوازن باش ب HO- ميم سي بحال هادي فاش كيكون عندنا لو ميليو باس
اش او موان الا كان هنا قلنا لو ميليو كي داير لو ميليو باس صافي باش كيكون عندنا لو ميليو باس. دونك هنا كان ايكيليبري جوج هاد لي زاتوم هو اللي كيكون عندي فيهم الاشكال. صافي مثلا سوبوزون كو هاد لو ميليو هذا اي اسيد، سوبوزون كو هاد لو ميليو هذا اي اسيد. الوغ اما سوا غنخدم بيهم جوج، سوا غنخدم ب اش بلس سوا غنخدم ب اش 3 بلس. صافي بعض المرات راه كيفوت عليك تخدم ب اش 3 بلس، نتوما غالبا كتولفو تخدمو ب اش بلس، انا نخدم بيهم جوج باش نعقلو عليهم. دونك هنايا نكتب هنا اش دو اش دو. يلا هنا سوا هنا غنخدم قلنا باش سوا غنخدم غنيكيليبري. حنا عندنا جوج، قلنا عندنا جوج ديال الاكسجين، عندنا جوج ديال الاكسجين. اذا حنا عندنا موك ديال الهيدروجين جوج غنيكيليبري ب اش 3 بلس. باش غنيكيليبري ب اش 3 بلس غنجرب الاول غنيكيليبري ب اش 3 بلس. اذا انا غنيكيليبري ب اش بلس سمحوا لي. اذا شحال عندنا ديال الهيدروجين ناقصين جوج، اذا هنا غنزيد جوج اش بلس. عاقلين هنا غنزيد جوج اش بلس. الوغ ها هما جوج ديال الاكسجين جوج الاكسجين جوج ديال الهيدروجين جوج ديال الهيدروجين. صافي مفهومين. اذا هنايا غنهضروا على واحد الحاجه سميتها هنا بلس 2 وهنا زيرو، لان ما عندنا حتى شي شارج هنايا. بلس 2 موان زيرو اذا شكون الصغيره ديما كتجي عند الكبيره كتعطينا بلس 2. الوغ هنا كنسميها هنا جوج ديال لي زيليكترون. كاين اللي غيقول لي يمكن لي ايكيليبري ب اش 3 بلس، واخا ايكيليبري ب اش 3 بلس غندير بحالها. يلا او 2 كيعطينا هنايا ياش اش 2 زودو، هنا غنيكيليبري باش ب اش 3 بلس، باش غنيكيليبري بجوج اش 3 او بلس. مزيان فاش كنيكيليبري هنا ب اش 3 بلس شحال عندنا ديال الهيدروجين؟ حنا عندنا جوج. صافي شحال عندنا ديال الهيدروجين؟ حنا عندنا جوج ياك، وهنا عندي 6 هادي واحد. هنا شحال عندي ديال الاكسجين؟ عندنا جوج وجوج، عندنا تما شحال هو 4. واخا ايكيليبريت هنا ضربت هنا فوا 2 غنجي هنا نبقى نقلع شي شويه غنضرب هنا. ديما حاول تيكيليبري الاكسجين قبل الهيدروجين باش تسهل الامور. حاول تيكيليبري الاكسجين قبل الهيدروجين. دونك هنا غنيكيليبري مثلا الاكسجين. دابا هذه غير لا ميطود، كاين بعض المرات كتيكيليبري ب اش بلس، بعض المرات اش 3 بلس، راهم بحال اش بلس هي اش 3 بلس. غير بعض المرات كيخدموا بالبي اتش. الوغ فاش كيخدموا بالبي اتش دونك اوتوماتيكمون تفكر تخدم لي ب اش 3 بلس. الوغ لا حتى كيما بغاك فرض عليك اش بلس لا فرض عليك اش 3 بلس، انت غتخدم كيما بغيتي. يعني تعلم ديما شنو قلت لكم التريك ديالك، يعني اللاصق ديالك نتايا شنو هو ديما تحاول تيكيليبري. الاكسجين هو الاول. انا شحال عندي ديال الاكسجين هنا؟ عندنا جوج فوا جوج هي 4. مزيان ها هو جوج ها هو جوج، اذا هنا عندي هي 4. متفقين؟ شحال عندي تما؟ جوج وجوج عندي 4. شحال عندي د الهيدروجين؟ عندي جوج فوا جوج شحال كاينه 6. كاينه هنا جوج هنا 4، هنا كاينه غير فقط 4 وهنا كاينه 6. شنو غنفكر؟ نقلب على حاجه اخرى. يمكن لي ندير واحد الحاجه هنايا مثلا هنا اش 2 زودو نضرب هنا في 3 مثلا، حيد نضرب هنا في 3. صافي نضرب هنا في 3. 3 فوا جوج 6 ياك، 3 فوا جوج هذا خليها كيما هنا. 3 فوا جوج 6 و3 فوا جوج 6. انا عندي 6 ديال الهيدروجين قادي، ولكن حنا عندنا جوج وجوج عندي فقط 4. نجي ممكن هنا نضرب هنا جوج، ها هي جوج وجوج 4 والجوج هي 6 بلو هاوتاني هذه 3 فوا جوج هي 6 ثاني كذلك 6. والهيدروجين شحال هي جوج 3 6 وهي كذلك جوج 3 6. دابا بقات لنا الشحنات اللي بالنسبه لي شارج. اذا هنا بقات لنا هنا بلس 2 وهنايا 0، اذا بلس 2 ناقص 0 اذا هي بلس 2. هنا ما كتبدلش بحال هذه بحال هذه بالنسبه يعني الاخر. صافي نعاود نكتب هذه باش تكون مفهومه. اذا بلس هنا جوج اش 3 او بلس. صافي اذا هذه واحد. بالنسبه ل اش 2 زودو كتعطينا اش 2 زودو. بالنسبه ل اش 2 زودو حتى هي غنخدم نفس الخدمه. يلا اش 2 زودو كيعطينا اش 2 زودو كيعطينا شرفه كيعطينا اش 2 زودو. شنو كيعطينا؟ كيعطينا اش 2 زودو. نورمالمون شحال عندي ديال هنايا ديال الاكسجين؟ عندي جوج. ديما حاول تيكيليبري الاكسجين عاد دوز الهيدروجين. نعاود ديما تحاول تيكيليبري الاكسجين عاد دوز الهيدروجين. الوغ عندي واحد الحاجه سميتها هنايا اش 2 او
عندي هنايا اش 2 او 2 مزيان. اذا هنايا الاكسجين شحال عندنا؟ واحد، وهنا شحال عندنا؟ هنا جوج. الوغ باش ايكيليبري قلنا باش ايكيليبري الاكسجين كنزيد اش 2 او، وهنا ديجا عندي اش 2 او فقط نضرب هنا فوا 2 فوازي فوقاش كان هنا. الا كان عندنا لو ميليو اسيد غالبا لي ميليو اللي كيعطيكم هو لو ميليو اسيد صافي. هنا ديجا فواحد الحاجه اللي هي كيقول تقول لي كيفاش غنعرفوا بان واش ميليو اسيد ولا ميليو باز. كنعرفوها بالنسبه بالنسبه للارتيكل اللي كيهضرنا عليه. يعني كيكون كيهضرنا كيقول لك مثلا لو ميليو دوفيان ياش اسيد ولا دوفيان باز صافي ولا دوفيان بازيك صافي. كيقول لك اسيدي بان لو ميليو دوفيان اسيد ولا غيصبح لنا بازيك. الوغ انت كتفكر اوتوماتيكمون الا كان قال لنا بان لو ميليو اي اسيد راه غيكون عندي يعني غنعود ايكيليبري ديما الاكسجين ب اش 2 او والهيدروجين ب اش بلس اللي هي او اش 3 بلس صافي. الا قال لنا ميليو باز اش او ولا اش او. الوغ باش كيكون عندنا اش 2 او كيعطينا جوج ديال اش 2 او سير الله. دونك هنايا اش 2 او كيعطينا جوج ديال اش 2 او. هنايا واحد الحاجه مهمه عندنا جوج ديال الاكسجين، ولكن هنا كنلاحظ بان عندي 4 ديال من ديال الهيدروجين. حنا عندنا فقط جوج. الهيدروجين باش كان ايكيليبري قلنا ب اش 3 او بلس باش كان ب اش بلس بلا اش 3 بلس. اذا غنيكيليبري بجوج اش بلس متفقين. هنا عندنا بلس 2 هنا عندنا زيرو. اذا هنا غنزيد جوج ديال لي زيليكترون. غنزيد هنايا جوج ديال لي زيليكترون. نخدم مثلا باش نخدم هنايا مثلا اش 2 او 2 نخدم هنا كذلك هنا اش 2 او 2 اش 2 او غنخدمها بلا ميثود ديال اش 3 بلس. سير معايا ب اش 3 بلس. دونك حنا عندنا اش 2 او 2 عندنا اش 2 بالنسبه ل اش 2 او 2 غنكمل هنا ب اش 3 بلس كيعطينا هنا مثلا اش 2 او. هانسي قلنا باش نيكيليبري هنا ضربت هنا فوق جوج باش نيكيليبري الاكسجين بان عندنا هنا جوج. سمحوا لي هنا غيعطينا جوج ديال اش 2 او. يلا الوغ شوفوا معايا غنزيد هنايا جوج ديال اش 3 بلس. شنو غنزيد هنايا؟ جوج ديال اش 3 بلس. هنا نورمالمون شحال عندنا ديال الهيدروجين؟ جوج. هنايا 8. هنا عندنا جوج. شحال عندنا الاكسجين؟ عندنا هنايا هنا جوج ديال الاكسجين. هنا 4. انا خصني يكون عندي هنا 4 الاكسجين ديما ايكيليبري. نعاود نرجع هنا هادي ونردها 4. اذا عندنا 4 الاكسجين عندنا 8 الهيدروجين. هاي جوج ديال الاكسجين هي جوج 4 وجوج 3 6 ديال الهيدروجين زائد جوج الهيدروجين هي 8. اذا ها هو تيكيليبرا صافي. فاش كنقول انا كان ايكيليبر اش 3 بلس نورمالمون غترجع ل اش 2 او. غالبا غترجع ل اش 2 او غتبدلها عاوتاني. رد بالك غضرب هنايا شحال عندك كتحسب شحال الاكسجين وغتبدلها على حسب هذاك الكوفيسيون. مثلا حنا عندي جوج هنايا وجوج 4 انا رديتها 4 صافي. وكان عندي 6 غنردها هنا 6. ديما كنرجع لياش الاكسجين وكان ايكيليبري صافي. هذا هو التريك ديالها. دونك هنايا عندي واحد جوج هنا بلس 2 حنا هنا زيرو. دونك شحال عندي هنا بلس 2 زيرو شكون اللي كبيره هنا بلس 2 كنزيد هنا جوج ديال لي زيليكترون. اذا انا ايكيليبريت نفسها ولكن هنا في الحاله باش 3 بلس. هذا هو التريك. كان ايكيليبر 3 بلس وكنرجع ل اش 2 او كنبدل صافي. غنخدم هنا باش ب ام ان او 4 مو ام ان 2 بلس. يلا عاد نكتب انا السعر. يلا ام ان او 4 مو اش كتعطينا ام ان او 4 مو. ام ان او 4 مو
كتعطينا ام ان دو بلس. شنو كتعطيني؟ ام ان دو بلس. يلا غنديكيليبري. شحال غندير؟ كلشي دابا خدمت براسي. دابا ندير واحد الموديل على لاص. عندنا ام ان هنايا وعندنا ام ان هنايا. صافي. شنو عندنا تما؟ عندنا ام ان تما وعندنا ام ان هنايا. يلا دونك هنايا باش كنهضرو على عندنا ام ان هنايا وعندنا ام ان هنايا من جبنا. اذا قد ام ان قد ما عندناش المشكل. عندنا الاكسجين 4. الوغ الا عندي الاكسجين باش كنيكيليبري الاكسجين قلنا ب H2O في لي ميليو اسيد. اذا بلوس هنايا 4H2O. مزيان. عندي 4 ديال الاكسجين خصنا نقلب على 4 الاكسجين باش نلقى 4H2O. هنايا عندي ولات عندي 8 الهيدروجين كاين هنا وما عندي حتى هيدروجين هنايا. الوغ هنا غنزيد 8H+. مزيان. الى اكيليبريت ب H+، يعني راه اكيليبريت ب H2O، يعني راه لو ميليو اسيد. الوغ راه كتيكيليبري ب H+ ولا H3+. سي نورمال. عندنا هنا 8H+، دونك هنا غنيكيليبري لي شارج. بالنسبه لنا هنايا هانتي عندنا ناقص 1، عندنا موان 1. هنا عندنا بلس 8، اذا شحال غتعطينا؟ هي بلس 7. وهنا عندنا بلس 2. الوغ شكون اللي كبير؟ عندنا بلس 7 موان 2 ايتيكال بلس 2. صافي ايتيكال بلس 5، لان قلنا الصغيره كتمشي عند الكبيره، وهنا الكبيره شكون؟ هي بلس 7، اذا غتعطينا هي بلس. هنا اذا عندنا 5 الكترون. مزيان. اذا هنا شحال عندنا؟ 5 الكترون. نصوبوها بطريقه اخرى بالنسبه ل H3+. يلا نشوفوا عاوتاني كيفاش غتخرج لنا. ام ان او 4 موان. ها نتوما ام ان او 4 موان كتعطيني ام ان دو بلس. مزيان. هنايا قلنا عندنا ام ان قد هنا الاكسجين كنزيد هنايا 4H2O. دابا الامور كلها عاديه، غير في عوض ما غنيكيليبري ب H+، غنيكيليبري ب H3+. اذا 8H3+. قلت لكم تريك شنو هو؟ غتشوف شحال الاكسجين عندك. عندي ها انت 4 و8 هي 12. مزيان. و8 هي 12. اذا انت هي 12 هنا خصني نكتب لي ردي هنا كتبها 12. ها هي 12 الاكسجين، ها هي 8 12. 12 فوا 2 هي 24. 8 فوا 3 24. اذا هنا ايكيليبريت. صافي. ها هي ما عندناش المشكل فيها. دونك هنا عندنا موان 1، هنا بلس 8 كتعطينا بلس 7، وهنا عندنا بلس 2. اذا هنا بلس 7 موان 2 لان الصغيره كتجي عند الكبيره كتعطينا بلس 5. اذا هنا غنزيد 5 ديال لي زيليكترون. اذا ها هما بحال بحال. صافي. فاش كنيكيليبر H3+ كترجع ل H2O كتيكيليبريها وصافي انت خدمتي. بقات لنا وحده اخيره بالنسبه ليا CR2 و SO2- معامل مع CR3+. مزيان. بالنسبه للديمي ايكواسيون حنا خدمناهم سيكونوا مفهومين ان شاء الله. دونك حنا عندنا CR2 و SO2- عندنا هنايا CR3+. CR2 و SO2- عندنا قلنا CR3+ كيعطينا. يلا عندنا CR2 و SO2- كيعطينا CR3+. عندنا شحال ديال CR هنا؟ جوج. وشحال عندنا هنا CR؟ عندنا كذلك عندنا نضربها هنا في جوج، خصنا ندير هنا خصنا هنا جوج. هنا اكيليبري الساعه. شحال ندير الاكسجين؟ 7. اذا غنزيد هنايا يعني 7 ديال الاكسجين اللي هي 7H2O. باش كنيكيليبري الاكسجين في واحد لو ميليو اسيد كنيكيليبريهاش ب H2O. 7 فوا جوج 14. 7 فوا جوج 14. اذا 14 شنو غتعطيني؟ اما غنيكيليبري باش ب H+ ولا غنيكيليبري ب H3+. صافي. راه نفهم كيفاش كندير H+ ولا H3+. الوغ هنا كنشوف لي شارج. شحال عندي هنايا؟ عندي موان 1. اذا ها انت 14 هيدروجين 14 هيدروجين، 7 د الاكسجين 7 د الاكسجين، جوج ديال CR جوج ديال CR. حنا عندنا موان 1 بلس 14. اذا كتعطينا هنا 2 موان. هنا عندنا 2 موان. اذا هنا عندنا ياش موان 2 بلس 14 ايتيكال بلس 2. وهنا عندنا بلس 6. الوغ شكون اللي كبير؟ بلس 2. بلس 2 موان 6 شحال كيعطينا؟ هي بلس 6. اذا كنجي نكتب هنايا بلس ياش 6 الكترون. شحال كنكتب هنايا؟ ياش بلس ياش 6 الكترون. وانا دابا صوبتها بلا ما نصوب الاخر بالنسبه لياش لي نقدر نعطي مثلا H2O. نقدر مثلا نعطي H2O H2 يعطينا H2. يلا نشوفوا هاد ليكواسيون. من هنا نعطيهم واحد لو ميليو باص، نعتبر لو ميليو باص ونخدموها. يلا اذا حنا عندنا H2O كيعطينا H2 مثلا، نقدر نكون قلبو ما عليناش نفكر. هنا باش كنيكيليبري الاكسجين اول حنا عندنا جوج ديال H2، حنا عندنا جوج ديال H2. مزيان.
باش كنيكيليبري اش 2 هنا الشرفه الاكسجين باش كنيكيليبري الاكسجين في الميليو باس باش اوما. اذا هنا غنزيد واحد الحاجه سميتها اش اوما. مزيان. اذا حنا شحال عندنا هنايا اش 2 عندنا اش 2 عندنا الاكسجين واحد هذا الاكسجين واحد. غير هنا عندنا جوج ديال اش 2 هنا عندنا 3. يمكن لي هنا نضرب هنايا فوا جوج ويمكن لي هنا نضرب فوا جوج. هانت جوج اش 2 كيعطينا اش 2 بلس جوج اش اوما. هانت جوج ديال الهيدروجين جوج ديال الهيدروجين هما 4 الهيدروجين. اذا 4 جوج الاكسجين جوج الاكسجين. الو بقاو لنا لي شارج. لي شارج شحال عندي هنايا موان 2 حنا عندنا 0. اذا هذه هي 0 بلس 2 لان هذه الصغيره تجي عند كبيره وكنقلب لها لو سين ديالها. الوغ هنايا بلس ياج 2 الكترون. صافي مفهوم بلس ياج 2 الكترون. صافي متفقين الشرفه مفهوم هاد القضيه هادي. دونك هنا غندوز واحد الحاجه سميتها ليكواسيون بيلو. نهضر زعما بالنسبه ليكواسيون بيلو. خاصكم تكونوا ضابطين هاد بالنسبه لي رياكسيون شيميك. دابا غندير حتى لي رياكسيون بالنسبه شيميك. حنا دابا شفنايا شنو لي رياكسيون اوكسيداسيون ريدكسيون اوكسيدو ريدكسيون. دابا غنشوفوا اسيدو بازيك من بعد غنشوفوا اسيدو بازيك من بعد غنشوف لي رياكسيون توتال لي رياكسيون بينو. فاش كنهضر واحد الحاجه سميتها لا رياكسيون بينو او ليكواسيون بينو. ليكواسيون بينو مثلا كيكون عندي واحد دومي ايكواسيون الاولى. مثلا عندي اوكس 1 بلس ان 1 الكترون كيعطيني هادي دومي ايكواسيون الاولى كيعطيني غير 1. غنجي نقول لك اسيدي عندنا غير 2 ديما لا بديت هنا بالاوكس غنبدا هنا بالغير. كاين اللي كيكسب لنا هكا وكيدير هذيك اللعبه ديال الكاما هذيك ما صالحاش ما كتعجبنيش الدراري كيغلطوا فيها. غير 2 كيعطينا مثلا اوكس 2 بلس ياش ان 2 الكترون. اول حاجه فاش كنهضر على ليكواسيون بينون اش كندير ديما كنفكر ايكيليبري لي زيليكترون. حقاش فاش كنقول لي رياكسيون اوكسيدو ريدكسيون هي واحد ديال لي شونج ديال لي زيليكترون. فاش كنهضر على لي شونج ديال لي زيليكترون بالمعنى كاين واحد اوكسيد واحد الريدكتور كيعطينا لي زيليكترون والاكسيدون كياخذو. اذا مثلا انا عطيت واحد 5 د الكترون خص الاكسيدون ياخذ لنا 5 د الكترون. فاش كنقول مثلا انا عندنا 2 الكترون هنا 3 ما ايكيليبريش خصك شي تعطيه 6 ولا ياخذ 6. هادشي اللي كنعرف. دونك هنايا فاش كنهضر على ان ديال الكترون هنايا ان واحد وهنايا ان جوج. دونك هنا اش كدير هنا كضرب هنا فواش فوا ان جوج وهنا كنضربو فاش في ان واحد. شنو كتعطينا في التالي؟ كتعطينا هي ان دو فواش فوا اوكس 1 بلس ياش هانت ان دو فوا اوكس 1 بلس ان 1 فوا غير 2. شنو درت هنا في ليكواسيون بينو؟ هنا فاش كندير لو دومي ايكواسيون درت هنا 2 فليش. هنا في ليكواسيون توتال كندير ان سول فليش. اذا هنايا اش كندير ان 2 فوا ياش ان 2 فوا غير 1 بلس ياش ان 1 فوا ياش فوا اوكس 2. مزيان. وكناخذ هذه ليكواسيون بينو. غندير ان اكزومبل باش تفهموني اكثر. باش نهضر على ليكزومبل غتفهمني اكثر. غندير مثلا اكزومبل. حنا عندنا دو كوبل. عندنا واحد الكوبل مثلا شكون فيه اف او 2 بلس اف او 3 بلس مع اف او 2 بلس اي كوبل الثاني مثلا ام ان او 4 موان مع ام ان 2 بلس. كنقبض مثلا قلت اسيدي لا رياكسيون اونتر ياش اونتر هذا هو الريدكتور وهذا هو الاكسيدون. صافين هذا هو الغاد يعني ما بين هذا وهذا. يلا غندير كل واحد غندير له دومي ايكواسيون ديالو. بالنسبه ل ام ان او 4 ام ان 2 بلس هي هذه اللي درنا. خدموا هذه ولا فهاد خدم في هذه. يلا ام ان او 4 موان بالنسبه ل ام ان او 4 موان ام ان 2 بلس كتعطيني شنو كتعطينا كتعطيني هنايا ام ان او 4 موان زائد ياش 8 اش بلس ياش 5 ديال لي زيليكترون كتعطيني هنا ام ان 2 بلس ياش 4 اش 2. هذه بالنسبه للكوبل 1.
بالنسبه لكوبل 2 عندي اف او 2 بلس، عندي اف او 3 بلس مع اف او 2 بلس. دونك هنايا اف او 2 بلس كيعطينا ياش كتعطينا اف او 3 بلس. هنا عندي بلس 2، هنا عندي بلس 3. 3 ما شكون اللي كبير؟ هادي كتجي لهنايا 3 موان 2 كتعطينا هي بلس 1. اذا هنا غنزيد ياش ان سول الكترون. كنلاحظوا بان عندي واحد الحاجه مهمه، كنلاحظوا بان عندي واحد الحاجه مهمه. كنلاحظ عندي واحد الحاجه مهمه. شحال عندي هنا الالكترون؟ عندي واحد. وشحال عندي هنا الالكترون؟ عندي 5. الوغ هنا غنجيب هاد الخمسه غنضربها هنايا فوا 5 وهادشي كامل غنضربو فوا 1. مزيان. دونك هنايا كندير واحد هنايا ما عنديش المشكل، اذا غيكون عندي هي ام هنا واحد كنضرب ما عنديش المشكل. اذا فاش كانوا ايكيليبريوم كنضرب على ديك لي زيليكترون ام ان او 4 موان صافي بلوس ياش 8 8 بلوس ياش 8 اش بلوس. هنا بالسالس بالنسبه لهنايا غندوز لهنا بلوس 5 ديال من ديال 5 ديال من ديال اف او 2 بلس صافي 5 ديال من ديال اف او 2 بلس كيعطينا هذا. شنو درت؟ ان سو فلاش. هذا دو فلاش. ردوا بالكم هذه كتسمى ايكواسيون، كتسمى ليكواسيون بيلو. يلا نمسح انا هذه باش تعطيني ليسباس. دونك هنايا كندير عاوتاني نكمل بالنسبه لهذا تعطيني ام ان 2 بلس ام ان 2 بلس بلس ياش 4 اش 2 او. شنو غتعطيني هنايا؟ بلس ياش بلس 5 فوا ياش 5 حولي بلس ياش 5 اف او 3 بلس 5 اف او ياش 3 بلس. اذا هذه هي ليكواسيون توتال صافي. فما شرط هذه كتسمى بليكواسيون ياش ايكواسيون بي. دونك هنا تقريبا هضرنا على من على لا رياكسيون اوكسيدو ريدكسيون. لا رياكسيون اوكسيدو ريدكسيون هكا كيكون، يعني ضبط لو دومي ايكواسيون. بالنسبه ليكواسيون بيلو ما عندناش شي حاجه صعيبه، فقط هي كتيكيليبري ما عندناش الاشكال صافي فوا. اذا هنايا كنهضر على من على لا رياكسيون. دابا هضرت على لا رياكسيون شيميك، غنهضر على من على لا رياكسيون ياش اسيدو بازيك. قلنا غنهضر على من على لا رياكسيون اسيدو بازيك. لي رياكسيون اسيدو بازيك ساهل، ما عندناش فيهم الاشكال بزاف. اسيدو بازيك الدراري كيكونوا كيطيروا فيهم، ولكن نعاودوهم بالنسبه لشي حاجه ما كنتش ضابطينها. شنو هو اسيد؟ بعدا واش تعرفوا باش كنهضر على لاسيد شنو هو لاسيد ولا شنو هو باز؟ لاسيد دابخي بروستيت، لاسيد شنو هو لاسيد؟ واش تعرفها؟ لاسيد هو توت اسبيس شيميك كابابل دو سيدي ان بروتون، يعني دو سيدي ياش دو بروتون اش بلس. وقلنا هو توت اسبيس شيميك capable de céder proton H+. Forme toute espèce chimique capable de céder proton H+. بالنسبة لهذا كنهضر على لاسيد. لا باز كنهضر على لا باز هو العكس ديال لاسيد. فاش كنا هضرنا لوكسيدون ريدكتور هو واحد كيفقدنا واحد كيبيرد الكترون واحد كيكتسب، يعني سوا واحد كيكابتي. دونك هنا كيكون عندنا واحد ليشونج ديال لي بروتون اش بلس، ماشي ليشونج ديال لي زيليكترون. هنا كيكون عندنا ليشونج ديال لي بروتون ماشي ليشونج ديال لي زيليكترون. صافي هنا كيكون عندنا بالنسبه واحد هنا كيكون عندنا واحد ليشونج ديال لي زيليكترون، وهنا كيكون عندنا ليشونج ديال لي بروتون اللي كنسميه هذا هو اش بلس. صافي شنو كنسميه اش بلس. دونك هنا لا باز شنو هي لا باز؟ هي توت اسبيس شيميك، même s'il y a toute espèce chimique capable de capter proton H+. Après هذا كيتسمى لي رياكسيون اسيدو بازيك. بالنسبه لي زاسيد كيفاش كنعرفوهم؟ يعني كنهضر على الكوبل ديال لاسيدو باز، لو كوبل اسيدو بازيك. فاش كنهضر على لو كوبل اسيدو بازيك
اسيدو باز اسيدو باز كيكون عندنا ياش لاسيد على لاباز هكا كنكتبو لاسيد على لاباز كنكتبو ا سور بي. ابخي كيكون عندنا لاسيد على لاباز ديما لاسيد هو فوق العكس اللي هي الريدكتور لوكسيداسيون ريدكسيون كيكون عندنا اوكسيدون هنايا وريدكتور هنايا. اما هنايا لاسيد كيكون هنا بي. اكزومبل مثلا كنشوف مثلا سي اش 3 سي او اش وعندنا سي اش 3 سي او او. عندنا مثلا نقدر هنا نقول هنا ان اش 4 بلس ان اش 3 مزيان. نقدر مثلا نشوف ا اش ا موان يعني كان جينيراليزي. غنهضر بالنسبه باش يمكن نفرق شوفوا معايا الله يسهل عليكم. بالنسبه يعني كاين بعض ماشي كلشي يعني كنهضروا فقط على واحد يعني كاين لي زاسيد يعني كيكون عندهم لا فورم وحده ماشي لاسيد ضروري خصو يكون عنده هاد لا فورم اللي غنكتب دابا. يعني لي زاسيد كيكون عندهم يعني لا فورم وحده. سيروا معايا لاسيد مثلا بعض المرات كاين لي زاسيد كاربوكسيل كنا نهضروا عليهم فاش كنهضروا على واحد لاسيد اللي سابيل لاسيد كاربوكسيليك. صافي اسيد كاربوكسيليك صافي وكاين هنايا وكاين باز كاربوكسيلات كاين باز ديال كاربوكسيلات. هاد لاسيد كاربوكسيل اي اسيد كيتكتب على هاد لا فورم ار سي او اش راه يمكن نسميه اسيد اي صافي اي اسيد. باش كنعرفو بالسي او اش اي اسبيس شيميك كيسالي نفس السي او اش عرفوا انه اسيد. صافي اي اسبيس شيميك كيسالي نفس السي او اش كنهضر عليه راه اسيد. واي اسبيس شيميك كيسالي نفس معايا ار سي او او موان عرفوه راه باز. صافي نعرفو ياش راه باز لان فقط غير وحدين ما تحت لي زاسيد و باز نورمالمون كيكونوا مفكوك في وحده مثلا ار سي او اش ار سي او موان هذا لاسيد وهذا لا باز. داكوغ مثلا غنعطيو مثال اللي كنقولوا مثلا تقدر تلقى سي اش 3 سي او اش تقدر تلقى سي 2 اش 5 سي او اش تقدر تلقى مثلا سي 6 اش 5 سي او اش تقدر تلقى اش سي او اش. هادو كاملين كيتسموا دي زاسيد باش عرفتهم بالسي او اش هادو كاملين لان ديجا نتوما تحرمتوا من واحد الحاجه سميتها يعني ما كملتوش بالنسبه يعني البروغرام اللي كاين اللي كمل وفهم وكاين اللي ما كملش. بالنسبه للبروغرام تشوفوا لي زاسيد كاربوكسيل هذوك لي زاسيد كاربوكسيل كتعرفوا بان يمكننا نسميوهاش كاين اي حاجه اللي كتسمى لي زاسيد كاربوكسيل كيتسماو كيكملوا شوفوا معايا كيكملوا باش بويك عقلوا عليهم. اي اسيد اي اسيد كاربوكسيل كيتسالى بويك صافي. اي باز هنا كيكمل باش كيتسالى بوات صافي. هنايا كيتسالى بويك هذا بويك وهذا بوات مزيان باش كيتسالى بوات صافي مفهوم. اي باز كيتسالى بوات يعني مثلا هذا كيتسمى لاسيد ايثانويك لاسيد ديال هذا الايثانويك هذا البروبانويك هذا البنزويك هذا الميثانويك صافي. نقدر نسمي هذا شنو معاه كاين لا باز ديالهم بالنسبه لهنايا سي اش 3 سي او او موان كاين هنايا لا باز مثلا سي 2 اش 5 سي او او موان كاين كذلك سي 6 اش 5 سي او او موان وكاين اش سي او او موان مزيان. هذا كيتسمى وات يعني ياش ميثانوات بروبانوات بنزوات ميثانوات هذا ايثانوات حتى حنا غادي كاين اي يعني سميه كملت كتكمل بوات عقل عليها بانها راه باز. يعني اي حاجه كتسالي بالسي او اش راه وات اي حاجه كتسالي بالسي او مو راه وات السي او اش راه ويك صافي. وكنا قرينا الكور ديال يعني الشيمياء اورغانيك غتفهموها بزاف صافي. فقط غير كنبين لكم دابا حنا قلنا لاسيد ديال شويك كيتسمى كاربوكسيل اي حاجه كتسمى السواش عرفوا راه اسيد. وشنو هو الاسيد هو دو اسبيس شيميك كابابل دو سيدي ان او بليزيور ان بروتون اش بلس صافي سمحوا لي ان بروتون اش بلس. يلا مثلا غنهضر على لا رياكسيون ثم فقط كاينه حاجه سميتها لو دومي ايكواسيون. باش كنهضر على لو دومي ايكواسيون ما عليناش ما فيها بلا ما نهضر على دومي ايكواسيون ما غتحتاجوهاش بزاف. المهم بالنسبه فاش كيكون عندنا مثلا لاسيد A1
بلس لا باز 2 كيعطينا مثلا هي اسيد كيعطينا اش كيعطينا لا باز 1 بلس ياش اسيد 2 كيفاش سهل لي رياكسيون ما بين اونترياش اسيد 1 باز 1 اللي هي اي اسيد 2 باز 2 اذا كان هذا زائد هذا لا باز 2 هذا زائد هذا كيعطينا هذا زائد هذا مثلا نعطيو اكزومبل ساهل بالنسبه لي رياكسيون اسيدو بازيك ما عندناش المشكل كيكون مثلا عندي واحد الحاجه سميتها سي اش 3 سي او اش مع سي اش 3 سي او موان اي ان اش 4 بلس ان اش 3 مزيان شنو غيوقع لنا هنايا اذا في لا رياكسيون ما بين هذا وهذا هاهي ساهله سي اش 3 سي او اش بلس هذا شنو غندير ان اش 3 لا رياكسيون ديال شنو غتكون هي سي اش 3 ها انت تعطينا لا باز هاهي سي اش 3 سي او موان بلس لاسيد ديال هذا ان اش 4 بلس صافي بلس اش ان اش 4 بلس هذا الا بغيت نخدم بلي كوبل بعض المرات كنخدم بحاجه اخرى مثلا حنا عطيتك واحد لا رياكسيون دايره بحال هكا ونتعلموا ليها لا رياكسيون دايره بحال هكا ونتعلموا كيفاش نديروها يعني كيما تحطات لي لا رياكسيون اسيدو بازيك نخدمها مزيان تحطاتنا لي رياكسيون اسيدو بازيك نخدمها مزيان سيروا معايا فاش كنهضر على حاجه سميتها سي اش 3 سي او كنهضر على مثلا اش سي او اش بلس مثلا سي 2 اش 5 سي او موان مزيان كنسمعوا معايا هذا شكون هو لاسيد هو هذا علاش كيسالنا في سي او اش شكون هو لا باز اللي كيسالنا في سي او موان مزيان هذا تو تيست شيميك كابابل دو سيدي لما عطينا لهذا شنو عندنا هنايا اش سي او موان بلس ياش سي 2 اش 5 سي او اش صافي هاد اش بلس اللي سيده هذا عطاه لنا لهذا شحال كانت عندي سي او ها لصقاتنا الهيدروجين بلس والموان مشات لنا زيرو ها هي وهذا شوفوا معايا باش نكونوا فاهمين الا كان عندي اش يعني كان عندي مثلا اش شنو كيعطيني اش كيعطيني موان بلس اش بلس كان عندي اش بلس شنو غيعطيني بلس اش بلس مزيان كان عندي اش 2 بلس شنو غيعطيني بلس اش بلس ها انت هنا بلس هي 2 بلس صافي يقدر مثلا نقول لك عندي اش موان شنو غيعطيني 2 موان بلس اش بلس ها انت كنزيد نقص ديما كنقص موان مزيان كان عندي مثلا اش 2 موان شنو غيعطيني ياش 3 موان بلس اش بلس صافي مفهومه القضيه هذه مفهومه دونك هنايا فاش كيكون عندي اش سي او اش ما عندي حتى شي شارج غتحيد منها هيدروجين غتعطيني اش سي او موان ديما حيدات هذيك الاش الثانيه ولصقها في هذه الا كانت عندي سي او موان لصقها لي في هاد الاو الثانيه المو والبلس كيعطينا زيرو صافي وكتبقى لنا هيدروجين هي لصقات متفقين مثلا عندنا اش غنهضر على اش غنهضر مثلا على اش بلس اش 2 يلا شيلو معايا بلس اش 2 هادي ساهله هنا لاش 2 كيلعب لنا جوج ديال يعني اش 2 بالمعنى كيلعب لنا جوج ديال لي رول سوا كيكون مثلا اسيد سوا كيكون باص صافي لاش 2 كيما سوا كيكون اسيد سوا كيكون باص الا كانت عنده لا رياكسيون مع لاسيد كيكون هو باص الا كانت عنده كتسمى انفوليت صافي ولا كتسمى انفوليت يقولنا الا كان عنده الا كانت عنده لا رياكسيون مع لاسيد كيكون هو باص وإلا كان عنده لا رياكسيون مع لا باز كيكون هو لاسيد علاش حقاش لاج دو زو سولفون اذا خصو يتعامل كيفاش ما خصوش يتكعلل الا كان سولفون اي حاجه خصو يذوبها وباش يذوبها خصني ندير لا رياكسيون مع لاسيد خصني ندير لا رياكسيون مع باز صافي كان كيتعامل مع اي حاجه دونك هنا لا جا مثلا باز كنقول انا هو لاسيد الا كان هو لاسيد الا تعامل مع لاسيد كيكون هو لا باز صافي دونك هنا عندنا اش دونك هذا مثلا هذا غيكون هو لا باز لان هذا هو لاسيد هذا تو تيست شيميك باش نكونوا فاهمين الا كانت عندنا لا رياكسيون ديال لاسيد عقلوا عليها بلس اش 2 ما تحمقش راسك لاسيد بلس اش 2 كتعطينا لا باز بلس اش 3 بلس
عقلوا عليه ديما فاش كتكون عندنا لا رياكسيون د لاسيد مع H2O كتعطينا لا باز بلس H3 بلس فاش كتكون عندنا لا رياكسيون ديال لا باز صافقين بلس H2O اش كتعطينا ديال لاسيد كتعطينا هي لاسيد ديال هذا بلس H او موان صافي بلس H او موان متفقين بلس H او موان دونك هنا فاش كندير H بلس H2 كيعطينا لا باز بلس H3 فاش كنقول لا باز بلس H2 كيعطينا لاسيد زائد H او موان دونك AH بلس H2 شنو غتعطينا هنايا شنو فقدنا بروتون H بلس غتعطينا A موان بلس شحال عندنا د الهيدروجين جوج زيد عليها 3 هاتا واحد هنا واحد وجوج هي 3 اذا H3 بلس ثم نورمالمون عندنا AH غيعطينا A موان صافقين كما كان زيد الا كان عندي A موان بلس H3 H2O شنو غيعطيني AH بلس H او موان هانتا باز مع H2O كيعطينا لاسيد زائد H او موان نعطيو دي زيكزامبل مثلا عندي RCOOH بلس RCOH بلس H2O شنو كيعطينا هي RCOO موان بلس H3 بلس اوتوماتيكمون الا كان لاسيد مع H2O كيعطينا لا باز واش عرفتو لاسيد ها هو ولا باز ديال هذا هو هذا ديما لا باز ديال RCOH اي حاجه كتكتب على فورم ديال RCOH هي RCO موان ديما لا باز شوفوا معايا لا باز مثلا AH هذا هو لاسيد كيعطينا A موان ولا A موان كتعطينا AH صافي الا كان عندي BH بلس شكون هو لا باز ديالو هو بي ولا بي كتعطينا BH بلس ولا كانت على شكل ديال RCOH شنو كتعطيني RCO موان صافي متفقين هاد القضيه هادي الا كانت عندنا هاد لا فورم ديال RCOH كتعطينا RCO موان ولا كانت على قضيه ديال AH كتعطينا A موان ولا كانت عندنا BH بلس كتعطينا بي والعكس صحيح بالنسبه لي باز كيعطيونا لاسيد ديالو مفهوم نكون دابا متفاهمين دونك هنا عقل على اهم قاعده اللي غتخدم بها بزاف هي هذه مزيان وغنخدمو حتى بهاد القاعده هي هذه كذلك صافي اذا حنا عندنا RCOH اذا لا درنا العكس نمسح هذه باش نفهمو الا درنا العكس RCO موان ها تشوفوا معايا RCO موان بلس H2O شنو غيعطينا RCOOH بلس H او موان ها هي لا رياكسيون دون باز مع H2O كتعطينا لاسيد بلس H او موان اذا طبقت هاد القواعد اللي قلنا مثلا كنهضروا على الثانيه التاليه الا كان عندي R1 RCOH بلس R2 CO موان شنو كيعطينا هي R1 CO موان بلس R2 CO اش كنكملها اذا باش نكونوا فاهمين بالنسبه لهادو شفنا لي رياكسيون بالنسبه لي زاسيد دو باز ساهلين جدا ما عندناش فيهم اشكال اذا هنا درنا على لي رياكسيون دابا عاد ندخل بالنسبه لا سينيتيك شيميك غنشوفوا فيها جوج ديال الحوايج غنشوفوا بالنسبه لي رياكسيون لي رياكسيون بالنسبه لي ترانسفورماسيون رابيد اي لي ترانسفورماسيون لونت et après غنشوف مع لو suivi temporel d'une réaction chimique ولا دو transformation chimique وهذا السويفي temporel غيكون فيه بالنسبه لي بتي رابيل بالنسبه لا كوندكتيمتري لا ميزور ديال البريسيون اي لو دوزاج وغنشوفوا مع واحد الحاجه سميتها لا فيتاس فوليميك ان شاء الله